شو ميرا؟ يوم وين؟ جينا على المطعم مجدي مول. على مجدي مول، هون في اكلات كثير طيبة. باستا. هاي كلها سلطات كثير طيبة. شو بدك؟ هاي مسبحة، تبولة، وهي أكلة جديدة باذنجانية. أنا بدي التبولة، كثير بحب التبولة. ميرا بدك تبولة؟ ومخللات طيبين، yummy yummy. تعي كمان نختار الأكل. يا جماعة. صاجي وبيتزا ولحمة. انت بدك بيتزا بيبروني؟ ميرا بدك بيتزا بيبروني؟ وانا crispy. اثنين كولا. يحيى شو عم ناكل؟ بيتزا بيبروني. بيتزا بيبروني. ميرا شو عم تاكلي؟ crispy. crispy؟ عم تاكلي لي اكلاتي؟ وانت حاطه جنبك البيتزا مو؟ يلا هلا ميرا وين رح ننزل؟ رح ننزل، رح نشتري candy. candy وشو كمان؟ شوكولا. يا عيني يا حيوحة. رح ننزل شوف المي. يلا. أنا هاشم. بتخافي شي ميرا من الاسانسير؟ لا بس بالدرج الكهربائي. بابا بابا نسينا. ميرا ويحيى هلا شو بدكم تساووا؟ اشتري اكلات باللون الزهر والاخضر. ميلا بدك اكلات باللون الزهر ويحيى؟ اخضر. يلا يلا، مين بيجمع اكلات اكثر؟ برافو يحيى. هي يلا يحيى حطهم بالسلة، برافو. يلا سبقتك، روح جيب اخضر. هي اخضر يا حيوحة، يا حيوحة هي اخضر، هي اخضر. يلا روح يلا خذ وحدة وروح لقدام. يلا بسرعة ميرا سبقتك. يلا روح لقدام، روح لقدام دور على الاخضر. لك يحيى لزقت عند نفس البسكوتة. يلا ميرا ورجيني شو اخترتي؟ ميرا عم تدور على الاكلات الزهر. يلا حاجة خلص الوقت ميرا، خلص الوقت ميرا، خلص الوقت. يلا هاي فيها زهري واخضر، خذ وحدة. يلا يلا هلا شو بدنا نقول؟ ميرا شو بدنا نقول؟ bye. وين البوسة؟ يلا.